هل أنتم مستعدون؟ نعم مستعدون. لدي اقتراح قبل أن نبدأ. وما هو؟ لماذا لا يضع كل متسابق ورقة نقدية والفائز يأخذها كلها؟ ما رأيكم؟ فكرة جيدة. نعم، وستزيد من حماسنا في اللعب أيضا. إذن ليضع كل متسابق ورقة نقدية في هذا الصندوق. هيا، والآن استعدوا للسباق. 1 2 3 انطلاق! أنا الفائز! لقد فازت بسباق السيارة رقم 2، وبذلك يكون صاحبها هو الفائز بالنقود. هيا لنلعب مرة أخرى، فلا بد لي من تعويض خسارتي. نعم، وأنا أيضا. ضعوا نقودكم في الصندوق ولتأخذوا وضع الاستعداد. أنا الفائز! لقد نفدت أموالي ولم يبقى معي شيء للعب وتعويض خسارتي. وأنا أيضا، حتى النقود التي أعطتني إياها أمي لشراء دواء لها خسرتها أيضا. وما العمل إذن يا أنس؟ هل سنتركه سعيدا بأموالنا؟ وماذا عسانا نفعل يا علي؟ تعال ننقض عليه ونسترد منه أموالنا. هيا بنا. إنها فكرة هائلة. هيا أخرج أموالنا. أي دعك من هذا وأخذ لست المال. لصا، فزت بالمال من كدي. أي هيا هات أموالنا. ماذا تفعلون يا شباب؟ لقد أخذ أموالنا هذا اللص. لست لصا، لقد ربحت الأموال في منافسة شريفة. بل أخذ أموالنا في منافسة غير شريفة. أية أموال وأية منافسة التي تتكلمون عنها؟ لقد اتفقنا على أن يضع كل من المتسابقين ورقة نقدية والفائز يأخذها كلها. لا حول ولا قوة إلا بالله. هل تلعبون الميسر يا أصدقاء؟ الميسر؟ هذا النوع من الكسب يسمى ميسرا أو قمارا. وكيف عرفت ذلك يا بكر؟ لقد علمت ذلك من أحد دروس تفسير القرآن التي أحضرها مع والدي. إذن هيا لنذهب إلى والدك ليبين لنا إذا كان ما فعلناه ميسرا أم لا. ما قاله بكر صحيح، ولكني لم آخذ المال منهم عنوة، بل هم الذين دفعوه بإرادتهم. وهكذا هو حال الميسر، فلاعبو الميسر أيضا يضعون أموالهم طوعا وأملا في الفوز. إذن لماذا لا تكون من حقي؟ لأن الله عز وجل حرم الميسر في كتابه العزيز. وهل ورد ذكر الميسر في القرآن يا عماه؟ نعم، قال الله تعالى: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. لما سمي الميسر ميسرا؟ الميسر هو القمار، وهو مشتق من اليسر، لأنه كسب سهل من غير كد ولا تعب. وما هي المنافع التي في الميسر؟ منافع دنيوية، حيث يكسب الإنسان الشيء بغير كد ولا تعب، وهو نفع مادي ضئيل.
وبالتأكيد فإن هذا النفع لا يوازي مضار الميسر ومفاسده، وهي كثيرة. ومن هذه المفاسد دمار الأسر وخراب البيوت وإفلاسها، والصد عن عبادة الله وذكره وطاعته، ووقوع العداوة والبغضاء والتشاحن والتطاحن بين اللاعبين. تماما كما حدث بيننا اليوم. بل الأمر قد يتطور لأكبر من ذلك، كالقتل مثلا. ولكن الآية السابقة لم تحرم الميسر رغم مضاره الكثيرة والمدمرة للفرد والمجتمع. لقد جاءت الآية السابقة لتحذر من مضار الخمر والميسر، أما تحريمهما فقد جاء بالتدريج بعد ذلك. وما هي الآية التي نزلت لتحريم الميسر؟ اتل الآية يا بكر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. ولكن يبدو لي يا عماه أن هذه الآية أيضا لم تحرم الميسر. كيف وقد قال الله تعالى محذرا فاجتنبوه، يعني ابتعدوا عنه، والأمر بالاجتناب أشد في التحريم. وكيف نعرف إن كان هذا اللعب ميسرا أم لا؟ لا يجوز أن يأخذ المتسابقون مالا أو عوضا عند جمهور العلماء، وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لا سبق إلا في خف أو نصل أو حافر. وما معنى هذا الحديث؟ أي لا يحل أخذ المال بالمسابقة إلا إذا كان في سباق للبعير أو الخيل أو الرمي بالسهام، ويدخل فيه اليوم المسابقة على أنواع الأسلحة المستخدمة في القتال. واختلف أهل العلم في إلحاق ما فيه منفعة دينية كحفظ القرآن الكريم والعلوم الشرعية، وأما ما ليس كذلك، أي ليس من عدة الحرب ولا من باب القوة على الجهاد، أو ليس فيه منفعة دينية، فأخذ المال عليه حرام. ولكن ما الحكمة من جواز أخذ المال في مثل هذه الأنواع من المسابقات دون غيرها؟ لأنها من عدة الحرب ومن أسباب القوة، وقد ألحق بها العلماء غيرها مما في معناها، كالمسابقة على البغال أو الحمير أو المسابقة على الأقدام. ولكن ما الحكم يا عماه إذا كانت مسابقة لحفظ القرآن الكريم مثلا، أو حفظ مجموعة من الأحاديث النبوية، أو كتابة بحث علمي؟ الراجح جواز مثل هذا النوع أيضا من المسابقات التي فيها منفعة دينية، فالدين قيامه بالحجة والجهاد، فإذا جازت المراهنة والمسابقة على آلات الجهاد فهي في العلم والحجة التي بها تفتح القلوب ويعز الإسلام وتظهر أعلامه أولى وأحرى. إذن ما سوى ذلك لا يجوز أخذ المال عليه يا عماه؟ بلى، كل ما ليس من عدة الحرب ولا من باب القوة على الجهاد، أو ليس فيه منفعة دينية، فأخذ المال عليه في المسابقات حرام. ولكن يا أبي أخبرنا، هل لمثل هذه المسابقات التي يجوز للفائز فيها أن يأخذ مالا أو جائزة أي شروط؟ نعم، يشترط أن تكون الجائزة أو المال الذي يحصل عليه الفائز من طرف خارج المتسابقين، أو ألا تكون الجائزة أو المال الذي يحصل عليه الفائز مقدما من جميع المتسابقين. وماذا لو كان المال مدفوعا من جميع المتسابقين؟ هذا لا يجوز، لا بد أن يكون بين المتسابقين واحد على الأقل لم يدفع شيئا، ويكون من حقه أن يأخذ الجائزة أو المال في حالة فوزه، ويسمى هذا الشخص محللا. وماذا عن ما يسمى بورق اليانصيب يا أبي؟ لقد جدت في العصور الحديثة أنواع من الكسب السهل في صورة مسابقات ويانصيب وغيرها من المسابقات التي تتستر تحت أسماء وشعارات وهمية، كفعل الخير وبناء المستشفيات ورعاية المرضى وكفالة من لا عائل لهم وغيرها، وكل هذا ربح خبيث وكسب محرم، وهذه الأعمال التي ظاهرها أنها أعمال بر وخير لا تنفع صاحبها. لماذا؟ لأن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وكل هذه المسابقات فيها رابح وآلاف الخاسرين، وهذا من أكل أموال الناس بالباطل، كما أنه يوقع العداوة بين المتسابقين ويضعف قوة المؤمنين. يكفي أن الميسر يترك في النفوس الخاسرة أحقادا وعداوات ورغبة في الانتقام تماما كما حدث اليوم.
هذا صحيح. وصدق الله العظيم إذ يقول: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Ba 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 ba.